عليكم ورحمة الله متتبعي ومتتبعات قناتي، مرحبا بكم والف مرحبا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع شي برد؟ المهم الحمد لله. ان شاء الله اليوم غادي نقدم لكم، جبت لكم عاوتاني فيديو جديد ان شاء الله، وصفه جديده. كنتمنى كيف العاده يا ربي تنال الاعجاب ديالكم. المهم واحد راكم عارفين بان هاد الايامات يعني الليالي كيقول لهم كيكون كاين البرد بزاف والناس كيمرضوا بزاف يعني السعال، الكحبه، الكحه، كل واحد اش كيقول. المهم ان شاء الله انا اليوم جبت لكم واحد الوصفه خطيره زوينه بزاف بزاف. شتا عند واحد السيده الصراحه، واحد السيده ملي شتا عندها جربتها، زعما الصراحه زوينه دقه بطله كي كيقولوا. بالنسبه اللي عندهم الناس اللي كيضربهم البرد والناس اللي عندهم الحساسيه، يعني الكحه والسعال، مزيانه بزاف بزاف، دقه بطله. المهم عندنا جوج مكونات فقط في هذه الوصفه هذه، مكونين فقط، يعني وصفه في متناول الجميع. جوج حوايج، سورتو زيت الزيتون راه كاينه عند جميع البيوت المغربيه. لا اظن ان شي بيت ما عندوش زيت الزيتون. صافي المهم غادي نحتاج جوج مكونات كي قلت لكم. عندي هنايا الخزامه البلديه، ماشي ديك الخزامه اللي كنشريوها، ديك اللي فيها الريحه مجهده زوينه. المهم هذه الخزامه البلديه، اللي ما عندوش الخزامه البلديه، المهم الخزامه البلديه راه كنظن انها موجوده عند العطار. الا قلتي لي الخزامه البلديه غيعطيها لك. ها هي الخزامه البلديه، كنتمنى تكون واضحه. الخزامه البلديه عندي هنايا معلقه كبيره، ولا مهم معلقه كبيره ولا معلقه ونص. ها هي. وكاينه المكون اللي قلت لكم موجود في كل بيت، هو زيت الزيتون. صافي هاد الجوج المكونات غادي نخلطوهم في شي قريعه. انا ديجا درت الوصفه، ها هي عندي هنا باقا عندي، درتها ملي شفتها عند واحد السيده، درتها قلت والله حتى نجربها نشوف حتى الا عطات النتيجه، الا كانت زعما زوينه غادي نحطها للمتتبعين ديالي والمتتبعات. صافي المهم الوصفه الصراحه زوينه بزاف. صافي قلت لي كي كتشوفوا كتشدوا هاد القزامه هذه وكديروها شي قريعه بحال هكا، شي قريعه ديال الزاج، من الاحسن تكون ديال الزاج، وكتخويو عليها زيت الزيتون هكا قد ما بغيتو ديال زيت الزيتون. ملي كتكون فيكم ديك الكحه، هذيك السعال، يعني داك السعال اللي صعيب، كيكون صعيب سورتو في هاد الوقيته ديال البرد. ملي كتبغيو تنعسوا يعني تاكلوا وتشربوا داكشي اللي غتشربوا وصافي، وحكيتي سنانكم وكلشي، وغتدخلوا ان شاء الله تحت المانطه غادي تشربوا ملعقه كبيره من هاد الزيت هذا. راه ان شاء الله الغد ليه، والله ان شاء الله باذن الله الغد ليه غادي تحسوا بواحد التحسن، ومع المداومه يعني واحد 3 ايام هكاك كاع غادي يعني ما غاديش تبقى فيكم ديك الكحه، ان شاء الله غادي تمشي ان شاء الله باذن الله. بيان سور الا كانت غير الكحه هكا ديال البرد، ولا الناس اللي عندهم الحساسيه راكم عارفين فهاد البرد مساكن يعني كيتزايروا بزاف، يعني كيكونوا مهلو. وكاين الناس اللي عندهم الحساسيه الله يكون في العون، الله يشفي الجميع يا ربي. المهم جربوا هذه الوصفه هذه، الله يجيب الشفاء للجميع. هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى نكون خفيفه ظريفه على القلوب. ما تنساوش كيف العاده لي جيم، يعني لي لايك جنب جيموني كي كنقول ديما، والتعاليق ديالكم حتى هي تعاليق مشجعه ان شاء الله اللي غتخليني نزيد لقدام. وبيان سور حتى بالنسبه للتعاليق اللي بغا ينتقد راه كلشي زوين كلشي كيشجع الحمد لله. هذا ما كان. المهم الا عجبتكم الوصفه كي قلت لكم، التعاليق ولي جيم، واللي باقي ما مشتركش عندي يشترك عندي في القناه، مرحبا والف مرحبا. هذا ما كان. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والله يجيب الشفاء للجميع يا ربي. هذا ما كان. الى اللقاء، الفيديو القادم ان شاء الله.